حياكم الله متابعينا. هاي غرفة نوم 6 وملحق زان درجة أولى. العرض مالته يطلع الدنقة مالته 10 سنتيم، ارتفاع الكنتور 2.5 متر، كله زان حتى الأرضية. مجرات 3 متقطعة على 6 ابواب، والتقسيم الداخلي خارج مالته 5 مليم. هذا سويناها بالحجل. هذا الكورنر الكوميدي مثل الاحذية ومال بلازما هماتين قسم. وهذا الكنتور الاضافي اللي هو اسقي الزاوية مكانه كنتور. وهاي النواعم الكوميديات، ميز تواليت، كوميدي اليمين واليسار. اي استفسار معرض مراد بغداد دورة حي الصحة. طبعا الشرباية موجودة، بس ان شاء الله بعد النصب والصبغ نعرضها لكم.